طيب الكمامة لا غنى عنها زي ما حضراتكم عارفين، بس في دراسة اتعملت في جامعة نيكوسيا بقبرص، ما فيهاش حاجة مفاجأة قوي، لأن هو العنوان اللي مكتوب مثلا في صحيفة ديلي ميل البريطانية يعني تحس إنه في حاجة حدث جلل، اكتشاف جديد. بس هو مش اكتشاف جديد، إنما بعد لازم نحطه في الاعتبار. الدراسة دي بتقول إيه؟ بتقول إنه أقنعة الوجه الكمامات بالغة الأهمية، مهمة جدا، ولكن لو واحد النهاردة أو واحدة لابسين الكمامة وعندهم الفيروس، حتى الكمامة الطبية، كحة في التانية في التالتة، الكمامة خليني أقولها كده بلغة مبسطة إمكانياتها بتضعف. فوفقا لهذه الدراسة بتقول إيه؟ بتقول إنه الأشخاص اللي واقفين على مسافة 3 قدم اللي هم تقريبا في حدود متر، وحد لابسين الكمامات، حد منهم عنده الفيروس أو بيحمل الفيروس، كح مرة في 2 في 3 في 4، بتبدأ يعني بشكل جزئي يحصل اختراق من قطرات اللعاب للكمامة، فالمسافة دي غير آمنة. طيب هل احنا كنا بنقول من البداية متر؟ لا، بعض الدول كانت بتقول انه مسافة متر، احنا كنا بنقول 2 متر. الدراسة دي بتقول كده، انه المسافة الآمن أكثر أمانا هي 6 قدم، يعني حوالي 2 متر. والمعلومة الأهم بقى في الدراسة دي كمان ايه؟ طب لو مفيش كمامات تتضاعف مسافة اللعاب تباعده لدرجة ممكن توصل لحوالي 5 متر. فبالتالي الكمامة مهمة، تغيير الكمامة مهم. لو حد في فيروس أو مفيش، التباعد ثم التباعد ثم التباعد.